هذه في اطار زيارة وزير الطاقة لجسر قسنطينه، مجمع سونلغاز. الشعب ماهوش راضي بالوزير لانتمائه الى حكومة بدوي، مع العلم ان الوزير جاي يدشن المقر 600 مكتب بالسمار. واش خو، صحيتو، ça va، لاباس؟ الله يهنيك. واش خونا؟ صحيت خو، ça va؟